منو؟ اني جارتكم ام عبيد. تفضلي، شتردين؟ والله رايد راس بصل، بس خاف تصير زحمة. تفضلي. منو؟ اني جارتكم ام عبيد. تفضلي، شتردين؟ والله رايدة قرصة خبز، بس خاف تصير زحمة. تفضلي. منو؟ اني جارتكم ام عبيد. تفضلي، شتردين؟ والله رايدة بطل زيت، بس خاف تصير زحمة. تفضلي. منو؟ اني جارتكم ام عبيد. تفضلي، شتردين؟ والله رايدة راس بصل، بس خاف تصير زحمة. شنو هذا؟ مفتاح البيت، حتى ما تحتاجين تجين تسوقين براحتك. لا خويا، خاف تصير زحمة. يا يمكن صار الزحمة.